That's what they have. I mean, that's what they enjoy. اصلا كويتي. ما شفتوا امس الحريم بالعرس شي؟ They're trying to find wives for their husbands. For their husbands. For their husbands. طبعا البنات يبون يخطبون، they enjoy that. دكتورة، they're لأن finding they would walk around الحريم يخزون، بس no, but it doesn't matter. They just Put your stuff on display. So they have more stories to talk about، لأن المخ ما في شيء to talk about، صح؟ So next day كل ال phone for a week to go. ايه، شفتي هذه حليلها ضعفت، هذه ابتلت، هذه شعرها في يوم يوع الشاب، هذه شو مهولة بعمرها، وهذه وهذه ما ادري شنو، ونفنوف هذه ما شلون صار، احد عندها الجسم يلبس النفنوف؟ صح ولا انا غلطانة؟ It's not meant for all female. It meant for نساء النبي. احكوا الآية. يا نساء النبي ونساء المؤمنين. خل يلبسوا، خل يتغطون عشان ينعرفون، عشان ما حد يتعرض لهم، كذي الآية. ها؟ And you know شنو ال context مال الآية؟ كانوا لما يروحون السوق أو تدرون أول قاعدين بالخيام، to go to the bathroom، يطلعون برا الخيمة مكشفين عشان يروحون ال bathroom. You see what I mean؟ فلما يطلعون ظلمة، هي مرة بس، she's just a female، ها؟ كان تعرفون انتم بعد الناس اللي العرب وربع كانوا يتحرسنا، يتحرشون فيهم، يتحرشون فيهم انه يعني شو اسمه فنزلت، فكان اكو complaints لنساء النبي، عرفتوا، والنساء المؤمنين الاساسيين، يعني هذول الصحابه مالت، كانوا يعني مو حلوه out of respect يتحرشون فيهم وما ادري شو لما يروحون، يعني they can't distinguish them from any other woman، ها؟ فنزلت الآية يا أيها النبي قل، ما لا، مو نسيت، قول حق هذول يتغطون عشان يتميزون. احنا نساء نبي؟ We're not. احنا مو نساء نبي، صح؟ ال situation كله تغير الحين. يعني صار رئيس الوزراء كنا فراش، عيب عيب ترى هذا يعني. I know. ماكو cultures like that.